السلام عليكم. النهاردة ان شاء الله هنعمل البانيه بطريقة جديدة خالص. هنعمل البانيه بالدوريتوس، وهنعمله كريسبي، وهنعمل البانيه بالفيجيتار. هنعمل تتبيلة مميزة. اول حاجة هجيب بولة واحط فيها بيضة، وبعد كده هحط الملح والتوابل بتاعتي، معلقة من الملح، طبعا الملح حسب الرغبة. بعد كده هحط معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، ومعلقة صغيرة من البهارات السبعة، ونص معلقة من البابريكا، وتوم وبصل بودر معلقة صغيرة برضو. بعد كده بقى احط معلقة كبيرة من الزبادي، اي نوع زبادي تفضلوه. بعد كده هحط معلقتين كبار من الدقيق. طبعا الخليط اللي احنا بنعمله ده هيبقى خليط التتبيلة وخليط التغطية الاولانية. مش هنعمل اي خليط للتغطية اللي هي بتبقى قبل الكفر الاخير. هي دي وبس، يعني هتوفر علينا كتير جدا. طبعا البانيه ليه طرق مختلفة جدا وليه تتبيلات مختلفة. هقلب بقى كل المكونات دي مع بعضها. طبعا لو لقينا الخليط متماسك قوي ممكن نحط معلقة لمعلقتين من المية. هقلب الخليط طبعا زي ما انتم شايفينه كده. احنا عايزين الخليط بنفس القوام اللي انتم شايفينه قدامكم ده، يعني لا هو متماسك قوي ولا هو سايل قوي. تمام. بعد كده بقى هبدأ ان انا احط قطع البانيه بتاعتي في الخليط ده، وهسيبها في التلاجة لمدة ساعتين. ممكن لو عاملينها مثلا من على بيات تحطوها ليلة كاملة في التلاجة، هيكون افضل. كل ما قعدت مدة اطول في التلاجة كل ما اتشربت من التتبيلة وادتك نتيجة احسن. طبعا اهم حاجة قطع البانيه بعد ما بنغسلها لازم نصفيها كويس وننشفها كويس بالمناديل، علشان مش عايزين اي سوائل تنزل في الخلطة اللي احنا عاملينها دي، علشان الخلطة دي هي اللي هتمسك الكفر بتاع البانيه. طبعا لازم نقلبها كويس جدا. وبعد ما بنقلبها كويس هنحط عليها كيس كده، كيس تلاجة او ستريتش، علشان نغطيها ونحطها في التلاجة والفريزر على حسب احنا هنطلعها ونستعملها امتى. بعد كده بقى بجيب الفيجيتار. احنا ممكن نستعمل الفيجيتار الحار او العادي، طبعا ده حسب الرغبة. انا استعملت هنا الفيجيتار. ممكن كمان نستعمل البقسماط، بس يفضل البقسماط اللي هو الفاتح زي اللي انتم شايفينه ده. وممكن نستعمل البقسماط الخشن اللي هو البانكو، بس يعني ده حسب الرغبة، يعني ممكن تستعملوا اي نوع. ممكن كمان نعمل اللي هو الدوريتوس او الشيتوس، طبعا ده برضو حسب الرغبة. يعني في جميع الحالات كل حاجة بتديكي نتيجة شكل. يعني الشيتوس ده بيديكي اللي هو البانيه اللي هو الكريسبي. الفيجيتار والبقسماط بيكون الكفر بتاعه يعني ايه طري شوية عن الدوريتوس. انا طحنت الدوريتوس ناعم، يعني مش ناعم قوي ولا خشن قوي، بس يعني ايه، حاولت ان انا انعمه يبقى متوسط شوية علشان يمسك على البانيه. طبعا بجيب قطعة البانيه، وانا هعمل معاكم واحدة. هعمل قطعة البانيه كده في الدوريتوس، هطلعها من خليط التغطية بتاعتها، وهحاول ان انا اضغط عليها كويس جدا علشان الطبقة او الدوريتوس يتماسك عليها قوي، ويكون يعني ما تتحط في الزيت ما تتفكش خالص، يعني ما ينزلش منها اي حاجة في الزيت خالص. زي ما انتم شايفين بحاول ان انا اضغط بكل قوتي عليها، حتى هي كمان خدت اكتر يعني من نص الكمية. هحط بقى القطعة دي على جنب، ونعمل بقية الكمية. طبعا ده الفيجيتار. انا استعملت الفيجيتار الحار في الوصفة دي. هحاول برضو بنفس زي الطريقة اللي فاتت، هحاول ان انا احط عليها الفيجيتار من جميع الجهات كده، واحاول ان انا اضغط كويس جدا. الضغطة دي يا جماعة هي اللي بتثبت الطبقة بتاعة الطبقة الاخيرة على البانيه. في زيت بقى درجة حرارته متوسطة هنزل بقطعة البانيه. طبعا احنا مش عايزين النار تكون عالية قوي ولا الزيت حامي قوي علشان البانيه يستوي، طبعا لانه هو لازم يستوي علشان قبل ما ياخد لون من جوه. قبل ما ياخد لون لازم يستوي كويس من جوه. هقلبها بقى. اول ما احس ان هي بدأت يعني ايه تاخد لون بسيط كده من تحت، هقلبها على الجنب التاني، وهفضل اقلب فيها كده من وقت للتاني. طبعا زي ما انتم شايفين الكفر ما تفكش معايا خالص وثابت زي ما هو. اول ما تاخد اللون الذهبي اللي انتم شايفينه ده هنطلعها من الزيت على طول. وطبعا لما بيعدي نص الوقت بنعلي عليها النار علشان تاخد اللون اللي انتم شايفينه ده. ده بقى البانيه اللي معمول بالدوريتوس. طبعا لازم النار ما تبقاش عالية قوي علشان ما يتحرقش في الاول، واللحمة تبقى نية من جوه. لازم تكون درجة حرارتها متوسطة. ودلوقتي خلاص
ده شكل البانيه بعد ما طلع. طبعا هو مقرمش، انا معرفتش اسمعكم الصوت كويس قوي علشان يعني كان فيه دوشه وكده، بس هي مقرمشه جدا. وطبعا شكلها في الفيديو معروف، يعني باين جدا ان هي مقرمشه. ده بالنسبه بقى للبانيه اللي معمول بالدوريتوس. بالنسبه بقى للبانيه اللي معمول بالفيجيتار، الطبقه بتاعته كانت ثابته عليه، ما تفكتش، يعني مش ما بتتفكش بسهوله.